السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي أتم الصحة والعافية يا رب. عواشركم مبروكة والله يدخلها عليكم الصحة والسلامة وبكل المتمنيات يا رب، رحمة لكل ميت وشفاء لكل مريض. نهار جديد وفيديو جديد كيف ما كنوعدكم، جبت لكم الجديد ديال جليلبات. جليلبات يعني الجديد، واحد ال collection اللي هي متنوعة، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. جبت لكم الجديد ديال جليلبات لسنه 2024 باخر ما دارجين على الموضة. بالطبع درت لكم تشكيله متنوعة عزيزاتي باش كنرضي بها جميع الاذواق، وبالطبع راكم عارفين عزيزاتي الاذواق كتختلف، كل واحد وشنو كيعجبو. انا دائما كندير la vidéo يعني فيه تشكيله متنوعة باش كل واحد اللي تيبغي شي موديل كيصايبو هنا. كيف ما كتعرفوا عزيزاتي حنا مقبلين على عيد الفطر، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة يا رب، وكل واحد غيخيط شي جليليبه. كنحط لكم واحد التشكيلة كتستافدوا منها. كاين اللي كيبغي يخيط شي جليليبه كيبقى حاير شنو اللون، مثلا شنو اللون، واش يدير زوق المعلم، واش يدير الطرز الرباطي، واش يدير التنبات، واش راندا، كيبقى حاير. انا دائما كنحط لكم تشكيله متنوعة تستافدوا منها كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. انا بالطبع دائما كنجيب لكم الجديد كيف ما كتشوفوا معايا. هاد الجليلبه اللي هي فيها الطرز والعقيدات بلديين وهابطه بالبرشمان والفتيحات في الجناب كيف ما كتشوفوا معايا، والطرز في الكميمات، جات انيقه في اللبسه ديالها. بالطبع هنا عاوتاني لون اخر يعني اللي هو مخيط بال dégradé ديالو، جا انيق في اللبسه هماوي. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. وهنا بالطبع كيف ما كتشوفوا معايا الصورة كتقربكم من الموديل، يعني نفس الزواقه غير اللون اللي كيختلف. وهنا كنقول لك اختي ولا خويا، الا عجبك la vidéo ديالي والمحتوى اللي كندير ما تبخلش عليا بال like والاشتراك وفعل الجرس باش دائما تبقى توصل بكل ما هو جديد. بالطبع في اللباس التقليدي كيف ما كتشوفوا معايا جليلبات جدادين هادو. وبالطبع ما كننساش الجالية المغربية سواء داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن، كنقول لكم شكرا لكم كاملين على المشاهدة والمتابعة ديالكم ليا، وكنشكر بزاف المتتبعين ديالي الجداد والقدام. كنقول لكم الله يخطيكم بيا، والقناة راها قناتكم قبل ما تكون قناتي، وكنشكركم على التشجيعات وعلى الدعم ديالكم ليا. ونخليكم مع البقية ديال الموديلات كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. هذا راه موديل جديد كيف ما كتشوفوا معايا، كنتمنى هاد التشكيلة تنال الاعجاب ديالكم. هذه جليلبه la coupe مخزنيه كيف ما كتشوفوا معايا، كتجي واسعة في اللبسه ديالها، كتجي يعني الكتيفات ديالها طايحين، اللي مخيطه اللون في اللون كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، بالفتيحات في الجناب والعقيدات بلديين. هنا عاوتاني بالطبع عندنا موديل اخر اللي هو مخدوم بالبرشمان كيف ما كتشوفوا معايا والعقد بلديين، جات انيقه في اللبسه ديالها كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا جليلبه deux pièces اللي حاضر فيها زوق المعلم، وهنا كيف ما كتشوفوا معايا بالطبع زوق المعلم حاضر في نص طوق وفي الكميمات، la coupe مخزنيه بالفتيحات في الجناب والعقيدات بلديه اللي ما كيديموداوش. وهنا عاوتاني كيف ما كتشوفوا معايا جليلبه اللي هي deux pièces بالعقيدات بلديا، جليلبه ديال الكريب كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي. القميص مسلم اللي كيجي خفيف في اللبسه ديالو، وحتى هي la coupe مخزانيه الكتيفات اللي عندها طايحين. وهنا كيف ما كتشوفوا معايا جليلبه منبته بالرقيق. وهنا كنقول لكم شكرا على المشاهدة وعلى المتابعة ديالكم، الى اللقاء والى فيديو قادم وموديلات جداد ان شاء الله يا ربي. شكرا لكم من القلب ولا يخطيكم عليا.